عم عاطف، صباح الفل. يا صباح الفل يا استاذ اشرف. ايه الاستباحه الحلوه دي؟ اتفضل يا عم عاطف، الجنيه اللي كان عليا. خلاص يا استاذ اشرف، دي حاجه بسيطه. ده حاجه بسيطه بالنسبه لك انت يا عم عاطف، بالنسبه لي انا مش بسيطه، ده يعتبر دين عليا ولازم اسده، الا بقى لو انت كنت ساعتها كنت سامحتني في الجنيه وقلت لي خلي عنك. بس انا يا ابني فعلا فاكر ان انا ماليش عندك جنيه. مش انا يا عم عاطف، جيت من يومين فتحت التلاجة دي كده، خدت الشوكولاته دي من هنا، فتحتها كده اهو، وقطمت حته كده اهو، قلت لك دي ساعتها بكام؟ قلت لي ب 10 جنيه. حصل. تمام، انا بقى كان ساعتها معايا 9 جنيه، قلت لك خد ال 9 جنيه ويتبقى جنيه عندي. ايوه افتكرت. وادي الجنيه بتاعك اهو. كده احنا حبايب، كده انت مالكش حاجه عندي. يا ريت كل الناس زيك يا استاذ اشرف، فعلا الامانه